إلهي الحنون أبويا السماوي، بشكرك على 365 يوم عدوا بنعمتك وسندتك ومحبتك ليا. بشكرك على كل حلو شفته فيها، وبشكرك على كل مريت فيه لكن ما كنتش لوحدي. كانت نعمتك سنداني ومحافظة عليا زي ما حفظت الفدية وسط الأتون وسندت دانيال في جب الأسود. بشكرك على كل نهاية حطتها إيدك لمواضيع يمكن ما كنتش أتمنى إنها تخلص، لكن لأنك بتدبر حياتي كما يليق وللخير نهيتها علشان تحميني وتفتح ليا طرق جديدة ممهدة وأبواب ما كنتش أتصور إنها تتفتح يوم قدامي. اديني في بداية السنة الجديدة بداية جديدة ليا معاك، بداية إني أدخل معاك للعمق زي ما التلاميذ دخلوا معاك للعمق ولقوا الخير، لأنك يا أبويا محدش دخل معاك للعمق غير لما وصل للخير والفرح اللي بيدور عليه. اديني نورك يشرق فيا وينور قلبي المطفي بالحزن وبالضيقات، ويكون كلامك هو السراج والنور لحياتي واللي بيشرق قدامي زي ما النجم زمان أشرق للمجوس وأرشدهم ليك ولمزوتك. اديني بدايات جديدة تعوضني عن كل نهاية وجعت قلبي وجرحته، وتكون بداية جديدة لأفراح من إيدك ما تنتهيش، تكون أفراح زي فرحة أيوب بتعويضه وفرحة أبونا إبراهيم إن إسحاق فضل، وتكون زي فرحة يعقوب قديسك لما رجع وشاف يوسف، لأني عارف إن مفيش حاجة تستحيل عليك. جاي وسايب عليك حمولي في السنة الجديدة، وأنا عارف إنك أنت اللي هتريحني لأنك أنت اللي وعدت، ومدام وعدت فأنت صادق في وعودك وفي كلامك ليا. جاي وبطلب منك تدي السلام للعالم وتحفظه وتنهي الحروب والضيقات والآلام والأوبئة. تعبنا وبنصرخ لك تنجينا وتدينا السلام يا ملك السلام، تدينا السلام اللي ما تهزهوش أحداث ولا تجارب قاسية، سلام حقيقي زي اللي اديته لتلاميذك القديسين، وإنك تحفظ ولادك في كل مكان وفي كل حتة في العالم. محتاجين لإيدك تفرحنا وتكون السنة الجديدة تعويض عن كل السنين اللي أجلها القراط. يا أبويا الحنين وملكنا السمائي، بشكرك وبتمنى منك تكون فعلا السنة الجديدة بداية مفرحة لقلوبنا اللي مستنياك. آمين.